انا حلمت حلم وحش، مالك جه اوضتي وكان عايز يلعب معايا. طب ودي حاجه وحشه لما مالك يلعب معاك؟ اصل بعدها اتغير، اظن كان عاوز يأذيني. بعد ما سافرت اضطريت اكلم المستشفى، ما كانش عارف يتنفس لوحده. مش قادر اتاكد الخطر ده مش قصدي. مساعديش من السجن اللي عايشين فيه ده، ارحم نفسك. ما اقدرش. عملت ايه؟ عملت اللي انت عاوزاه. ايه اللي بيحصل لي؟ بس بتقولي مش نفسك، مالك اللي رجع مش مالك اللي كنت تغرى فيه. انت مش فرحانه انك فقت ورجعت لنا وهتتلعب معانا؟ حد شافك؟ ما اظنش. مفيش حاجه اسمها ما حدش. احنا عملنا كده عشان بنحبك. اكيد لما هيجوع هيظهر، اكيد هيظهر.